انت من الطبقة المحتاجة، عندك مشروع صغير وما عندك باش تبدا، عمرك ما بين 22 و 40 عام، هذه هي الفرصة ديالك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعلنت مجلس جماعة الدار البيضاء عن انطلاقة ديال عملية تسجيل الاستفادة من برنامج التمكين الاقتصادي بجماعة الدار البيضاء. إلا كنت انت من سكان الدار البيضاء انت معني بهذا الأمر هذا. في اتفاقية شراكة بين جماعة الدار البيضاء ومؤسسة محمد الخامس من أجل إنجاز برامج دعم ومواكبة الشباب لخلق أو تطوير أنشطة مدرة للدخل بهذه المدينة. إذن على الشباب والشابات اللي عندهم مشاريع والأعمار ديالهم ما بين 22 عام و 40 عام ومنحدرين من الفئات الاجتماعية المعوزة يعني المحتاجة بتراب جماعة الدار البيضاء كامل، خص وضع الطلب ديالك في هذا الرابط هذا fm5.ma، يعني في الفترة ما بين 22 شتنبر إلى غاية 21 أكتوبر. أي مشروع عندك كان صغير ديال المأكولات، ديال الببوت مثلا، شي حاجة ديال شي حاجة ديال الآلات، شي حاجة ديال يعني مشروع صغير وتكون من الطبقة المحتاجة ويكون العمر ديالك ما بين 22 و 40 عام، انت راه من الناس المعنيين بهذا الشيء. ما عندكش باش تبدا، عندك مشروع خاصك باش تبدا، هذه هي الفرصة ديالك، هذه هي الفرصة ديالك. وكاين غتكون واحد اللقاءات تحسيسية اللي عندهم هاد المشاريع هذه، يعني باش يدعموكم في المشاريع ويوريكم كيفاش واش هو هذا المشروع ولا خاصو شي حاجة ناقصه شي حاجة، كيوريوكم كيفاش تصاوب المشروع ديالك مزيان. كاينين في جميع عمالات ومقاطعات ديال الدار البيضاء. كاين مثلا عندنا عمالة مقاطعة بن مسيك، كاينه مقاطعة سباتة، في غيكون في المركز الدعم التربوي والثقافي لتنمية الكفاءات الشباب. يعني هذا غيكون نهار الثلاث 23 شتنبر 2025 مع 10 ديال الصباح. عمالة مقاطعة مولاي رشيد غيكون في مقاطعة مولاي رشيد الفضاء السوسيو التربوي لتكوين وإدماج الشباب، غيكون حتى هو نهار الثلاث 23 شتنبر مع 2 ديال النهار. عمالة مقاطعة عين سبع الحي المحمدي مركز محمد السادس لدعم التمويلات الصغيرة التضامنية، غيكون نهار الأربعاء 24 شتنبر مع 10 ديال الصباح. عمالة مقاطعة سيد البرنوسي غادي يكون منتدى المبادرات الجمعوية حي الكرم يوم الأربعاء 24 شتنبر مع 2 ديال النهار. عمالة مقاطعة الحي الحسني غيكون مركب الحسني بالطريق جديدة نهار الخميس 25 شتنبر 10 صباحا. عمالة مقاطعة عين الشوق غادي يكون في مركز تكوين الشباب في تقنية التواصل في شارع القدس نهار الخميس مع 2 ديال النهار. عمالة الفيدا مور السلطان غادي يكون في نادي الأسرة حي الأمل الثلاثاء 30 شتنبر مع 10 ديال الصباح. عمالة مقاطعة الدار البيضاء أنفا غيكون في مركز التنشيط والتكوين للنسيج الجمعوي بالدار البيضاء نهار 33 شتنبر الساعة 2 زوالا. يعني هاد اللقاءات التحسيسيه راها مزيانه، كيكونوا الناس مختصين عندهم معلومات ديال المشاريع، كيعاونوكم على هاد المشاريع وكيعاونوكم انكم كيفاش تبدا المشروع وكيفاش دير ليه البطاقة التقنية ديالو. اخوان اللي عنده مشروع صغير كيف ما كان، بائع متجول، الكسكروطات كما كنقولوا، الببوش، العصير، اي حاجة، يعني تكون من الطبقة اللي محتاجه، عليك دير الطلب ديالك في fm5.ma من 22 شتنبر الى 31 اكتوبر. ولكن من الافضل تحضر لهاد اللقاءات التحسيسيه باش تستافد بزاف. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.